السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أحبائي الكرام. اليوم إن شاء الله جينا كنحيدوا العسل وغادي نطلعوا على الخلية اللي ضربها ال piège. انتم كتشوفوا الخلية اللي ضربها ال piège الإخوان، عامرة بالنحل، بالنحل اللي مات. انتم كتشوفوها، شوفوا تبارك الله، شوفوا تبارك الله شحال ديال النحل ما شاء الله اللي ضاع في هذه الخلية. انتم ها شوف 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 شحال ديال النحل ما شاء الله، شحال العبرة ديال النحل. ها شوف شوف، هذا هو النحل اللي مات الاخوان في الخلية. الله يعوض الاخوان، الله يعوض ما ضاع. المهم راه مشات الاخوان هاد الخلية ميته، حيت سميتو ضربها ال piège على حسب العسل اللي داب فيها الكوادر. لقيت الكوادر دابو بالحرارة. والله يعوض الاخوان، هاد الخلية راه مشات. المهم ان شاء الله راه بدينا كنحيدو العسل، ها هي راه حيدنا العسل ما شاء الله، بدينا كنحيدو العسل للخليات. اللهم بارك الاخوان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.